السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به تمام عزیزانی که همین اکنون ویدیو را تماشا دارد، انشاءالله سوره یاسین مکمل سوره انشاءالله آیه به آیه، حروف به حروف خوانده میشه. انشاءالله تا آخر ویدیو، تا آخر سوره با ما باشد که انشاءالله سوره یاسین را مکمل سوره را با تجوید و قرائت انشاءالله یاد بگیرید. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين ياسين. یا قدر کش نمیشه، سین کش میشه. یا فقط یک الف استاد زبر است، یک الف کش میشه. یاسین یاسین. والقرآن الحکیم. والقرآن نون لام زیر نل، واو لام زبر ول، قاف را پیش قر. والقرآن الحكيم. نیل حکیم. والقرآن الحكيم. ياسين. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. إنك لمن نون لام زبر نل. لمن میم را پیش مرسلين. إنك لمن المرسلين. إنك لمن المرسلين. على صراط مستقيم. على صراط مستقيم. صراط طا ميم دوزر طم. صراط ميم سين بش مستقيم. على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. زايا زرزي. تنزيل لام زبر لل. تنزيل عزي عين زبر ع، زايا زرزي. عزيز الرحيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد لم زبر لا، قاف دل زبر قد. لقد قاف زبر حق، قاف لم زبر قل. خب به شدت خوانده میشه، اینجا شد داره. حق
القول قول لقد حق القول على أكثرهم همزة كاف زبر أكثرهم على أكثرهم فهم لا يؤمنون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعل عين لام زبر عل إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون إنا جعلنا في أعناقهم همزة عين زبر أعناقهم همزة غين زبر لا لام كشمش لا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم اینجا اخفا میشه ان نشه أنذرتهم أم لم همزة ميم زبر لم ميم زبر لم أم لم تنذرهم لا يؤمنون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب إنما ایجا شد داره امزه نون زیر نون زبر نه این میم الف زبر ما إنما تنذر ایجا مخفا میشه
تنذر من اتبع. نونه کیتا جنگ میتین. من اتبع الذکر. عین که ذال جنگ میخوره. تبع الذکر وخشی یر. یر زبر یر. وخشی یر رحمن. مانه میم کش میشه. مانه بالغیب. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. فبش باشين زبر بش شين را زر شر. فبشر هبش هو. فبشره كاش نشيجه. فبشره بمغ بازر بميم غين زبر مغ بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا. فزبر فا عين زبر عز. زبر زز دوتا زز. فعززنا بثالث
فقالوا إنا إليكم مرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون قالوا رب زبر رب بابش بو ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين وما علي عين زبر علم يا زبر لي علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم أول تا دوم طيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم وليمسنكم ميم كي سين جنگ متن سينا كي نون مسنكم منا عذاب أليم منا ذل نوک زبان به دو دندان پیش رو نوک زبان ذل عذاب أليم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم ذا الكاف بش ذك ذال که کاف خوب به شدت جنگ میخوره. ذکرتم بل انتم قوم مسرفون. میم که میمی دیگه جنگ میخوره. قوم مسرفون. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. ای واو که از درست فهمیده نمیشه، واو زبر داره، یک زبر داره. وجاء من أقصى المدينة رجل را زبر را جیم پیش جو رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه واو زبر و همزه زیر ای و ای لام یا زبر لی و الیه زیر هی و الیه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يرد من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر
لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني إذا أمزة زر إذا لم زبر ذل إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون فإذا هم خامدون فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد يا حسرة على لام زبر لل عباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ما يأتيهم يا أمز زبر يأتي تا يزرتي هامم زرهم يأتيهم هم مر ميمرا زر مر رسول إلا كانوا به
يستهزئون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون ألم يروا كم أهلكنا أمزة زبر لام كاف زبر لك أهلكنا قبلهم قاف با زبر قبلهم من نون لام زبر نل قروني أنهم إليهم لا يرجعون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض وآية لهم الأرض وآية لهم الأرض وآية لهم الأرض ميتة وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون
لام زير لي يا همزة زبر ياء ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار ميم نون زر من ها نون بش هن منه النهار نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم قديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما
ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا. اینجا سکته چه رقم مثال استاد میشین نفس نمیکشین. مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون فاليوم فلم زبر فل يو زبر يو فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون هم وأزواجهم في ظلال على عين زبر علم لم زبر لل على الأرائك
متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. اگه اینجا استاد شوین سلام قولا من رب رحیم. بهترش همی است که وقف نکنین اینجا سلام قولا من رب رحیم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا همزة لام زبر لام ألف زبر لا ألا تعبدوش الشيطان إنه لكم عدو واو ميم دو بش عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. ولقد أضل منكم جبلا بالام زير بل لام ألف دو زبر لن جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. على أعينهم فاستبقوا
استبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر إن هو إلا ذكر إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة
نطفة فإذا هو خصيم مبين فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم.